عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم عاوتاني بواحد الاكله معروفه كامل، السردين في الطاجين. كي انا غنديرها بالخضره. هاد الاكله كتجي زوينه بالخضره، وغندير ليه حتى الرز. كتعجبني انا الكفته ديال السردين بالرز. يلا ندوزو المقادير. عندي هنا مطيشه محكوكه، حكيت جوج مطيشات هنا. عندي هنا نص كاس ديال الرز، على حسب الرز، على حسب شحال ديال الحوت غديري. ما تكثرش الا كان عندك الكفته ديال السردين قليله ما تكثرش الرز. لان انا دايره كيلو ديال السردين، عندي نص كاس ديال الرز. عندي هنا القرعه الخضراء او الكورجيت، عندي هنا خيزو، عندي هنا جوج قرعات، عندي هنا خزو وحده، عندي هنا قزبور ومعدنوس، عندي هنا الزيتون وفلفله حلوه بطبيعه الحال. كفته ديال السردين والثومه. دابا انا غنشرمل السردين غنديرو في الطاجين. هنا عندي الثومه، غادي ندير شويه البزار، ندير شويه الكمون وسكنجبير. الملح ما كنديرهاش الكفته، راه معروف ان السردين الحوت كيكون مالح. غادي نديرها في الطاجين الملحه. ندير شويه الربيع، وعندي هنايا الرز. عندي هنا الخرقوم. بسم الله. غادي نخلط كلشي يندمج. نخلط كلشي وعاد ندوز الطاجين ديالي حتى هو، ندير ليه العطريه ديالو، نستف فيه الخضره عاد باش ندير فيه الكويرات. بعد ما دخلت القوام في الكفته مزيان، دابا غندير الطاجين. الطاجين عندي هنايا، دينا الطاجين حكيت فيه مطيشه. ندير الزيت مستيور، زيت نباتيه. دينا خرقوم والملحه، سكنجبير، دينا التحميره، صافي. انا كنخدم بيديا، خلط كلشي وغادي نستبخي الزهو الاول لانه كياخد الوقت في الطياب. الخيزو ديالي هكايا، وفلفله حلوه للتزيين وهي هذا. نسيت الحامض، ما جبتوش من الثلاجه. غادي نجيب مازال الحامض. عندي هنا القرعه ديالي. الكورجيت كتجي زوينه في السردين، كتجي زوينه في الكفته ديال السردين. انا كنديرها، كنستعمل الكورجيت في الكفته ديال السردين. كدير بحال هذا الشكل هذا. بسم الله. دابا ندير فيه كويرات ونستف الخضره ديالي. كاين اللي كيدير كويرات كبار، كاين اللي كيدير كويرات صغار، داكشي على حسب الرغبه وعلى حسب الذوق ديال الانسان. كتجي الكفته ديال السردين بهذه الطريقه هذه، ديال الكورجيت وخيزو، كدير ليه الرز، كتجي زوينه.
يعني بعد ما درت كويرات كامل، دابا ها هو الحامض اللي قلت لكم راه نسيت شفتو من الفريكو راه عندي جامد. غادي نزوق. انت كدير من فوق الفلفله حلوه حتى كتعطي واحد النسمه، واحد الرائحه زوينه. كدوري عليه فلفله حلوه، كدير فلفل حار اللي بال حار. انا ما كناكلش الحار بزاف وما عنديش فلفل حار. كتزوقي بحال هذا الشكل هذا. هذا الزيتون البلدي كيجي فيه زوين. صافي دير لي الربيع من الفوق. الربيع عندي في الفريكو، كلشي انا دايره في الفريكو. الربيع يطلق حتى دابا بنادم مابقاش كيتقدى كيما مولف، تقدي يخط ناصك شي حاجه كتخرجي ليها. دابا مع هاد الحجر الصحي الانسان كيرد شي حاجه كثيره كديرها في الفريكو كتبقى عندك مده. تقدي دير 15 يوم او ديال شهر كتبقى عندك في الثلاجه. هذا هو الشكل ديال الطبق ديالي. دابا غادي نديرو يطيب حتى يطيب ليا. تنبغي نطفي عليه واحد 5 دقائق او 10 دقائق. عاد كنزيدو شويه ديال زيت العود، انا كيعجبني السرديج مع زيت العود، وندير ليه شويه الابزار شويه الكمون من الفوق. دابا غادي نشعل ليه الفرن. دابا شعلت ليه. بسم الله. الطاجين ديالي درتو قست عليه، غيطيب بشويه عليه حتى لواحد شويه، ونرجع نتلاقاو فاش ملي يكون تشحر مزيان وتقلى باش ندير ليه الماء. وحتى كما قلت لكم نبغي نطفي عليه ب5 دقائق او 10 دقائق. ندير البزار ديالي والكمون وشويه ديال زيت العود. يلا الله يعاونكم تيطيب ونرجع. ها هو الطاجين ديالي بخار. شويه ديال زيت العود، درت ليه البزار كامل تبدو ليه كيطيب. طيب نطفي عليه ونرجع باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. الطاجين ديالي بعد ما كمل وجد ها هو كيجي بحال هذا الشكل هذا. كيجي زوين حتى شي ميقه كيجي بحال هذا الشكل هذا. كيجي زوين بزاف. وكنتمنى ان الاكله ديال اليوم تعجبكم. تنوريكم الداخل. كتجي الخضره، كتجي فيه الخضره رائعه جدا. شتي الخضره ديالي كتجي زوينه، كتجي رائعه جدا. كيجي زوين صراحه، جربوه. القريعه ديالي شتي كتكون طابت كطيب، كتجي كيكون واقف على التغميره ديالو على المريقه ديالو. كيجي زوين. كنتمنى ان هاد الاكله ديالي تعجبكم وجربوها راه كتجي لذيذه بزاف. واذا جربتوها ما تنساوش ليا شي تعليق زوين على هاد الاكله وقولوا لي واش جربتوها. كنتمنى ان هاد الوصفه ديال اليوم تعجبكم. وما تنساوش ليا اللايك، وما تنساوش ليا ديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى انكم تدعموني في القناه ديالي. سمعوا البطبوط ديالي كيتحرق. كما قلت لكم كنتمنى ان الاكله تعجبكم. كنتمنى انكم تشاركوا معي في القناه ديالي وبارطاجيو القناه ديالي مع صحابكم مع احبابكم مع عائلاتكم. وهذا مكان. يلا السلام عليكم.